بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الفيديو الثاني اللي بنزله النهاردة، الفيديو الأولاني كان يعني جه على عجالة، ودخلت فيه مواضيع كتير، ولذلك يمكن فكرت بعدها، خاصة بعد الرسائل الكتيرة اللي جاتني من ناس كتيرة جدا منكم، واللي بتستفسر فيها عن حاجات خارج نطاق كمان اللي أنا يعني إيه بتكلم عنه. طبعا أنا دخلت الإقامة في الناشونال انشورنس نمبر، في العمل، في حاجات كتيرة. فأفضل النهاردة إن أنا أتكلم على الإقامة بس، خاصة إن المدة اللي فاضلة في الموضوع دهوت يعني ما عادتش كتير، يعني ما عادتش كتيرة، لأن المفروض قبل 31/6 السنة الجاية يكون كل واحد وفق أوضاعه. اللي عايز يستنى في إنجلترا يستنى، بس يعمل الإقامة ديت، وإلا بعد كده هيبقى في قوانين تانية ما نعرفش ايه القوانين التانية. غالبا هتبقى زي الأجانب اللي هم ما يعني لازم يكون بسبونسر أو بزواج أو حاجة زي كده. المهم خلينا في الإقامة العادية الآن. يعني ده خاص يا جماعة بالأوروبيين اللي معاه جنسية أوروبية، اللي معاه جنسية أوروبية، إيطاليا، ألمانيا، هولندا، اليونان، أي جنسية أوروبية. وهم بيقولوا هو مقيم في انجلترا او عايز يقيم في انجلترا بعد خروج انجلترا من الاتحاد الاوروبي. هي انجلترا هتخرج من الاتحاد الاوروبي 31/12، يعني بعد 3 شهور، 10 و11 و12، بس هيدوا مد الفترة لغاية 31/6. طبعا اللي متواجد في انجلترا او عايز يجي انجلترا ويعمل الاقامة ده على اساس يقعد في انجلترا عادي، مفيش اي مشاكل. التقديم سهل جدا. طبعا بينزل برنامج، انا هنزله في التعليقات، هنزل لينك تحت الفيديو ان شاء الله. البرنامج ده عبارة اسمه اي دي دوكيومنت تشيك، اللي هو بتنزله من الابل ستور. البرنامج دوت عبارة عن بتعمل فيه سكانر للصفحة بتاعت الباسبور بتاعك الأوروبي على الصفحة اللي فيها صورتك، وبعد كده هو بيمشي معاك خطوة بخطوة البرنامج. يعني بعد ما بتعمل السكانر بتاع الباسبور بتصور نفسك أو حد بيصورك. يعني هو البرنامج نفسه بيشوف هل الصورة بتاعت اللي انت صورتها، طبعا الصورة لها مواصفات، يعني كل خلفية بيضة، تكون متربعة على الوش، ما يكونش واخد لي جسمه كله أو نص صدره، لأ. وهو مديك أمثلة للصور اللي هي الصح. طبعا هو بيطابق الصورة بتاعت الشخص مع الصورة بتاعت الباسبور نفسه، لو كانوا متطابقين بيمشي. بعد كده من خلال البرنامج نفسه بتكون حاجة اسمها اكاونت عادي زي ما تكون بتعمل الاكاونت ده بيكون عندك ايميل. ده يعتبر اهم شيء في الموضوع، الايميل ده كمان، لان هيجي لك عليه الاقامة بعد كده. انت بتعمل الايميل، بيكون عندك ايميل بتيجي. طبعا ما فيش حد النهارده ما عندوش ايميل، يعني لو انا ما عنديش ايميل خلاص اعمل ايميل يا اخي. وبتحط باسورد، ومن خلال كده بيبقى عندك اكاونت. بتيجي بعد كده خلاص انت اثبتت شخصيتك من خلال باسبورك ومن خلال الصورة بتاعتك. بتيجي رايح على موقع الحكومة اللي هو ان انت بتسجل بتملى الفورم بتاع اللي هو الإقامة. طبعا في إقامة اللي هي العادية، اللي ما كملش، اللي قاعد في انجلترا بس ما كملش 5 سنين، او كمل 5 سنين بس مش قادر يثبت. يعني مثلا ما في ناس، مثلا انا اعرف ناس كانت جت هنا في انجلترا سنة 2008، قعدت لها سنة ومشت، ورجعت تاني في 2018. طبعا ده ما يقدرش يقول انا بالغ 5 سنين، لانه ما عندوش اثباتات انه كان متواجد في البلد.
طبعا هنتكلم في الاقامه العاديه الاول واحده واحده. الاقامه العاديه هيملى، مش يعني كفايه عليه مثلا ايه، مش لازم، مش مجبر ان يجيب اي غير يمكن بروفو ادريس واحده بس، يعني اثبات اقامه، اثبات عنوان واحد بس، ويمكن كمان ما بيحتاجوهوش. وبيملى كل الابلكيشن وبيبعته. الابلكيشن سهل جدا، ما فيهوش اي حاجه. بتملى اسمك وعنوانك. طبعا المقصود بالعنوان هنا في انجلترا لحاجه واحده بس يا جماعه، يعني ما هو ممكن يحط اي عنوان، انا هجيب اي عنوان من على النت لاي حد واحطه، بس المشكله ان هو بعد ما هيخلص مالي الابلكيشن ده هو هيطلب منه انه يبعت الباسبور بتاعه للهوم اوفيس. طبعا هو بعد الابلكيشن ليه؟ لان بياخد رقم الابلكيشن اللي هو عباره عن ما اظن يعني 12 رقم او 16 رقم تقريبا يعني كده، بيبقى من ضمن العنوان اللي بيحطه على الايه، على الظرف نفسه. طبعا هو بيبعت ليه في البوسطه، بيبعت الباسبور بتاعه للهوم اوفيس اللي هو مكتب الاجانب. مكتب الاجانب بيشوفوا، بيطابق الحاجات اللي عنده بالباسبور بتاعك، بيتاكد ان الباسبور بتاعك سليم و100%، وبيجي بعته لك تاني، بعته لك على العنوان اللي انت كتبته على الظرف بتاع الباسبور. يعني احنا خلينا واحده واحده، خلينا في الابلكيشن. مالينا الابلكيشن وكتبناه وبعتناها له، وبعتناه على النت. كل ده على النت، ما بتتحركش من مكانك. هعيد تاني، كل ده على النت، ما بتتحركش من مكانك. ماشي. طيب بعد ما بخلص الابلكيشن وبملاه، ايه اللي بيحصل؟ بعمل باجي عامل، بيطلب مني ان انا في خلال 14 يوم او 28 يوم، طب بس غالبا 14 يوم، ان انا ابعت الباسبور بتاعي لهم. طبعا بيوصلني لما بعمل لما بعمل الاكونت، بيبعت لي جواب بيطلب مني كونفirmation، بيطلب مني ان انا ااكد ان ده الايميل بتاعي، وبيبعت لي كل حاجه على الايميل. يعني الايميل مهم جدا. المهم بعد ما بخلص الابلكيشن ببعت الباسبور بتاعي في ظرفين. الباسبور بيبقى في ظرف، ومكتوب على الظرف ده عنواني انا، العنوان اللي هيتبعت لي عليه تاني الباسبور بتاعي. عرفتوا بقى قيمه العنوان اللي انا عايزه في ايه؟ في ان الباسبور هيبعته لي على عنوان، مش هيبعته لي العنوان خارج انجلترا، لا طبعا هيبعته لي داخل انجلترا. حطيت عليه بوسطه انت ولا سيبته فاضي؟ هم بيحطوا البوسطه، يعني بيخلوها كمان بوسطه مسجله، بريد مسجل، بس بيكون الظرف ده هو مفتوح، ما بتقفلوش. وبتحط الظرف المفتوح اللي فيه جواز السفر في ظرف تاني بتقفله، وبتكتب عليه العنوان اللي اديهولك، اللي بعتهولك في الايميل، وعليه كمان الرقم بتاع الابليكيشن. مفهوم يا جماعه كل الكلام ده؟ في خلال اسبوعين تقريبا الباسبور بتاعك بيرجع لك تاني عن طريق البريد. طبعا بيوصل، بيرجع لك تاني، لازم بيبقى متوصى عليه، يعني بعلم الوصول. يعني بتروح تجيبه من البوسطة، بيكون معاك اي دي بتاعك، بطاقة، كارنيه جامعة، اي حاجة، حتى فيزة البنك بتمشي. ماشي يا جماعة كده؟ ادي بالنسبة للإقامة العادية. طبعا في ناس هتقول لي انا معايا اقامه دايمه، وبقالي هنا مثلا 4 سنين، معايا اقامه عاديه واخدتها السنه اللي فاتت، وبقالي هنا 4 سنين. طيب الاقامه الدايمه اللي هي بتتاخد بعد 5 سنين، لازم تثبت ان انت موجود في البلد من 5 سنين. ازاي؟ عن طريق البروف ادريس، يعني جوابات وصلت لك، الستيتمنت، بنك ستيتمنت اللي هو الحساب الجاري في البنك، ان انت بتصرف فلوس وبتاخد فلوس، بتسحب وبتصرف وكده يعني. طبعا في حاجات كتيرة، يعني مثلا جالك جواب من بكشف انت هتعمله في مستشفى، حاجات زي دي. طبعا في اللي قاعد في انجلترا بيجيله حاجات كتيرة يعني.
بس ما فيش مشاكل يعني، بعد كده ملحوقه انك تعمله. من امتى؟ من تاريخ دخولك البلد، مش شرط يعني ان ايه من تاريخ. يعني انا لو جيت عملت، انا بقالي سنتين وجيت عملت الاقامه النهارده، هتطلع لي اقامه بتاريخ النهارده لمده 5 سنين. طيب هل هستنى 5 سنين عشان اعمل اقامه دايمه، ولا هستنى كمان 3 سنين؟ هستنى 3 سنين بس يكون عندي دليل على الإقامة في إنجلترا. طبعا بالنسبة للناس اللي شغالة مثلا في اللي هي مفردات الوظيفة البيزنس، وبالنسبة للناس اللي هي كاتبة ارتجان يعني كاتبة آه، عمل حر، طبعا بيبقى عندهم حاجات كتيرة طبعا. فالمهم احنا دلوقتي في الإقامة العادية، الإقامة الدايمة بعد 5 سنين من تاريخ دخولك البلد، بس يكون عندك الإثباتات لها. ما عندكش الإثباتات لها، أنت النهاردة بتعمل الإقامة اللي هي العادية. من أول ما تبدأ تثبت إن أنت في البلد، يعني تطلع مثلا إثباتين أو 3 لكل سنة، مش شرط يعني يكون كل شهر وكده يعني. الاستاتمنت بتاع البنك، حسب طبعا الناس اللي هي عندها جرائم وحاجات زي دي وحاجات خاصة بالإرهاب، طبعا مش هيدوهم أي حاجة. والناس اللي هم سرقوا البلد، يعني الناس اللي جم خدوا مساعدات ومشوا، طبعا مش هيعملوا لهم حاجه دول، ويرجع لي تاني بعدها بسنتين انت سرقت البلد، يعني مش هيدوك لا اقامه ولا زفت، انسى الموضوع ده. المهم اللي اقدر اقوله لكم دلوقتي ان الموضوع سهل جدا، كله على النت. ما بتروحش اي هوم اوفيس، ما بتروحش اي مكان. في ناس بتقول لي في ناس هتعملها لي في انجلترا وهتاخد مني كذا. انا ماليش دعوه يا جماعه. اللي عايز يدفع فلوس لاي حد، انا مش مسؤول عن اي حاجه، انا بقى بقول لكم على اللي عندي. دي هنكتفي بكده النهارده بالنسبه للاقامات، بالنسبه للاقامه العاديه والاقامه الدايمه. طبعا الاقامه بتجيلك في خلال تقريبا حوالي شهر، بتجيلك عن طريق الانترنت. بيجيلك ايميل على بيجيلك ايميل على الايميل اللي انت كاتبه. بيكتب لك فيه لو عايز تثبت الإقامة بتاعتك، بتخش على الموقع كذا، بتيجي عامل عليه ضغطة، بتيجي داخل من خلاله بتطبع الإقامة ديت. طبعا الإقامة دي بتبقى ورقة مطبوعة، وأنت طبعتها ما طبعتهاش أنت ماشي في البلد هم عارفين. يعني انجلترا من البلاد اللي هي الصعبة جدا ان حد يوقفك ويقول لك اقامتك فين مش عارف ايه. ما هيش من الدول اللي هي المتخلفة زي معظم دول اوروبا يعني. انجلترا راقية جدا، بلد حرية وبلد ديمقراطية وبلد جميلة جدا. طبعا النهاردة انا كلمتكم على الاقامة، الفيديو الجاي هكلمكم على حاجة تانية، واللي بعديه على حاجة تالتة، وإن شاء الله ربنا يقدرني وأعمل لكم. بس أنا دلوقتي يعني دعواتكم، عندي حاجات سعيدة منتظرها، فربنا يسهل وتحصل. وأكون فاضي لكم. يا جماعة اللي عايز حاجة يكتبها لي، رجاء. أنا ما عنديش وقت والله إن أنا يعني أقعد أكلم الناس، أنا عندي شغلي وعندي عيلتي. فالوقت اللي عندي أولى بيه العيلة بتاعتي. اكتبوا لي وأنا هرد عليكم وقت ما أكون فاضي. شكرا جزيلا وربنا يوفقكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.